لغز وفاة أسمهان، يا ترى اتقتلت بفعل فاعل ولا كانت وفاتها قضاء وقدر؟ وإيه سبب ظهور جثمانها الحقيقي في فيلم غرام وانتقام؟ بس قبل ما أحكي لكم الحكاية دي بالتفصيل بدعوكم للاشتراك في قناتنا عشان يوصل لكم حكاياتنا الجديدة من حكايات خلف الكواليس. ما تنسوش لايك وشير للفيديو لو عجبكم. من سنين كتير ولحد دلوقتي محدش قدر يحل لغز مقتل أو وفاة أسمهان، وبعد مرور عشرات السنوات لسه أسمهان في قمة مجدها. أسمهان اللي اتقال وقتها إن وجودها بيهدد عرش كوكب الشرق أم كلثوم، واتقال كمان إنها اتقتلت بسبب تعاونها مع المخابرات. سيناريوهات كتير وقصص كتير ظهرت واتقالت بعد وفاتها. أسمهان توفت سنة 1944 بعد ما عملت حادثة بعربيتها وغرقت هي وصاحبتها في الترعة. حكى يوسف وهبي عن تفاصيل اليوم الأخير لأسمهان، وإنه جالها دعوة من صاحبتها وقت تصوير فيلم غرام وانتقام عشان تقضي أجازة الأسبوع في راس البر، وكانت وقتها ما فيهاش الرفاهية والإمكانيات الموجودة دلوقتي. أسمهان قبلت الدعوة وجهزت نفسها للسفر، وما كانتش تعرف إن دي نهايتها، ولكن ألح يوسف وهبي عليها ونصحها عشان ما تسافرش، وكان مسافر هو وزوجته الإسكندرية وقال لها تروح معاهم، ولكن رفضت لدرجة إنه حاول يشوه صورة راس البر، بس هي كانت متمسكة جدا بالسفر وأكدت عليه إنها مش هتقدر ترفض طلب صاحبتها وتحرجها، لدرجة إنه راح لها يوم سفرها الفجر عشان يحاول يقنعها لآخر مرة، بس برضه للأسف رفضت وتمسكت بالسفر. وقال يوسف وهبي جت صاحبتها عشان تاخدها وكأنهم ملكين الموت جايين ياخدوها، وأكد إن مفيش شبهة جنائية أو قتل عمد، بس الموضوع نصيب، وإن العربية كانت مقفولة ومقدرتش أسمهان أو صاحبتها إنها تفتح الباب وتخرج. الغريب إنهم سبقوها وهي ركبت سيارة ملك الاستوديو مصر، يعني سيارة ما فيهاش أي شبهة من الشبهات اللي شاعت على إنه القتل كان عمدا. وهي رايحة على هناك تصادف إنها وقعت العربية في مطب، وكانت معها صديقة أو دام دي كومباني زي ما يطلق عليها، فوقعت معها وكانت البابين مقفولين فما استطاعوش إنهم يخرجوا. وقرر بعد كده رائد المسرح تعديل نهاية فيلم غرام وانتقام عشان تبقى نهاية حزينة بدل من النهاية السعيدة اللي كانت مقررة. وفي لقطة غريبة وكمان مثيرة للجدل، ظهر جثمان أسمهان الحقيقي في نهاية الفيلم عشان تكون أسمهان أول ممثلة تمثل في فيلم وهي عايشة وكمان وهي ميتة، ولكن بجثتها. وعلى كل حال بعد كل السنين دي هيفضل اسم الأميرة الجميلة الحزينة الغارقة بيتردد دايما. رحمة الله عليك يا أسمهان. استنونا في حكاية جديدة من حكايات خلف الكواليس، ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في قناتنا عشان يوصل لكم كل جديد.